السلام عليكم أعزائي الطلبة. أتمنى الكل يكون بصحة جيدة. محاضرتنا اليوم إن شاء الله هي راح تكون عن موضوع الموجات الدقيقة. سابقا احنا كملنا المحاضرة الأولى، اليوم إن شاء الله راح نبدأ بالمحاضرة الثانية. راح نبدي بخصائص الموجات الدقيقة. خصائص الموجات الدقيقة، احنا عرفنا شنو هي الموجات الدقيقة، شنو هي ترددها ايش قد. لذلك راح نبدي اليوم ناخذ الخصائص مالتها. الخصائص مال الموجات الدقيقة. الخاصية الأولى short wavelength. ايش نقصد بشورت ويف لينث؟ شورت ويف لينث معناها الطول الموجي قليل. الطول الموجي قليل ليش؟ لأن ترددها عالي. احنا اتفقنا أن التردد مالتها يتراوح من 300 ميج ل 300 جيج. لذلك إذا زاد التردد قل الطول الموجي بالاعتماد على أي علاقة. C equal to لامدا F اللي هي سرعة الضوء يساوي الطول الموجي في الفريكونسي. الخاصية الثانية خاصية الميكروويف، انه الريفلكت، انه الموجة تنعكس. يعني الموجة من تصطدم في شيء راح تنعكس، يعني هذه الموجة من تصطدم في البناية راح تنعكس وتتوجه لمكان ثاني. وهسه احنا هذه الانعكاسية اللي بالمايكروويف راح نستفاد من عندها بموضوع الدايفرسيتي، راح ناخذ ان شاء الله بهاي المحاضرة. الخاصية الثالثة هيت ماتيريال، يعني راح انه بامكانها تزيد درجة حرارة المادة. لذلك احنا عندنا اغلب البيوت تحتوي على شيء اسمه المايكروويف اوفن. المايكروويف اللي هو راح يسخن الاكل. ما تخليه في الدجاجه بداخل المايكروويف ما مستوي راح تستوي. شنو اللي راح يسوي؟ راح المايكروويف اللي هي الاشعه الميكروويفيه راح تزيد درجه حراره الدجاجه، راح تبخر الماء اللي بداخل بها بالتالي تستوي. لذلك انه احد خصائصه انه هو هيت ماتيريال، يزيد درجه حراره الماده. الخاصيه الرابعه انه هو ما ينعكس من الايونوسفير. شنو هو الايونوسفير؟ الايونوسفير هو احد طبقات الجو. الطبقة العليا من الجو يسموها الايونوسفير. بالرادار اني من ادزن الاشاره، اريد ازهد القمر الصناعي او اريد ان اكتشف طائره، راح يخترق الايونوسفير، يعني ما ينعكس من الايونوسفير. هاي الخاصيه الرابعه. الخاصيه الخامسه انه هو يتاثر بالتغيرات الجويه، يعني اذا اشاره الميكروويف اذا كان الجو ممطر او الجو مترب، الجو عاصف، راح تبدي الاشاره تضعف. اذا ويصير بها انعكاس، يصير بها ريفلكشن، ريفراكشن، يصير تداخل بها ايضا اللي هو الانترفيرنس. هسه عرفنا الخصائص مالته. خاصيه جدا مهمه بالمايكروويف اسمها اللاين اوف سايت. احنا اخذنا عليها ان نبدا بالمحاضره السابقه، راح نبدا اليوم نشوف شنو هو اللاين اوف سايت. هسه مثل ما واضح عندنا بهذه الصوره. اوكي، هنا شنو اللي اريده انا؟ شوف، هذا مثل ما اتفقنا احنا انه هذا اللينك اللي هنا، هذه الاشاره معناها مايكروويف. اذا لقينا هذا السهم اللي هيك مكسور، شنو معناها؟ معناها انه هذه مايكروويف. زين، شنو لاين اوف سايت؟ لاين اوف سايت معناها انه الاشاره ما بين ذني تو دمز. هسه احنا هذا الطابل الاول خلينا نقول الهواء الاول والهواء الثاني اللي هن مسؤولات عن ارسال اشاره المايكروويف، لازم يكونن واحد مقابل الثاني، ماكو اي حاجز بيناتهم. هذه العمليه عدم وجود الحاجز ما بين ذني الهوائيين شو نسميها؟ نسميها لاين اوف سايت. لذلك بالمايكروويف لازم يكون عندي لاين اوف سايت، لازم الهوائيات اثنيناتهن واحد مقابل الثاني وماكو بيناتهم حاجز. لذلك اذا واحد من عندكم عنده شويه خبره بالموضوع راح يبدي ننصب لينك المايكروويف. لازم شو نسوي؟ ننصب هوائي على هذا البرج وننصب هوائي على البرج الثاني، نصعد واحد هنا ونصعد واحد هنا ونبدي نحرك الى ان نحصل افضل اشاره. يعني لازم واحد مقابل الثاني حتى نحصل اشاره قويه. اوكي، هذا شو نسميه لاين اوف سايت. طبعا مثل ما اتفقنا انه المايكروويف راح يتاثر بالجو. لذلك ايش راح يصير عندي بي؟ راح يصير بي باث لوسز. الباث لوسز كل ما تزداد كل ما الاشاره تضعف. ضعف الاشاره سنشن ضعف الاشاره ايش راح نسميه الراديو فيد. يعني راح يصير عندي فيدنج بالاشاره، راح يصير عندي ضعف بالاشاره. اوكي، فهسه عرفنا اللاين اوف سايت، عرفنا شنو الباث لوسز منين راح تجي، والباث لوسز
شنو راح اسوي لي بالنتيجه؟ راح اسوي لي radio fade اللي هو the reduction in signal strength is temporary and referred as a radio fade. يعني راح يصير عندي ضعف بالاشاره. واضح؟ هسه عرفنا شنو هو اللاين اوف سايت. نجي لموضوع جدا مهم اللي هو شنو؟ اللي هو الدايفرسيتي. الدايفرسيتي معناها التنوع، يعني اكثر من نوع عندي، اكثر، خلينا نقول اكثر من طريقه للارسال. انا اذا ارسل مايكروويف سيجنال اقدر ارسلها باكثر من طريقه. هي هاي افضل شيء، انه اني اذا صار عندي مشكله بطريقه معينه راح استخدم طريقه ثانيه، او احتمال اني راسل اشارتين بطريقتين مختلفتين. اذا صار عندي التاثرات الجويه اللي راح تاثر بوحده من الاشارات ما راح تاثر على الثانيه. هاي شو نسميها؟ نسميها الدايفرسيتي. شو الفائده من عنده؟ انه راح يسوي لي improving the reliability of a message. بالضبط، يعني اني ممكن ما ارسل الاشاره مره واحده وبطريقه واحده، اذا صار اي خلل راح شبه الاشاره مالتي راح تضيع. راح ارسل نفس الاشاره بطريقتين مختلفتين، بحيث اذا صار عندي مشكله بواحده من الطرق راح توصل الاشاره بالطريقه الثانيه. هاي شو نسميها؟ نسميها الدايفرسيتي. والدايفرسيتي باكثر من نوع. راح نبدا نناقشها. اولا الفريكونسي دايفرسيتي. الفريكونسي دايفرسيتي من اسمه فريكونسي يعني شنو؟ يعني تردد. يعني ممكن احنا سابقا شو نسوي بالهوائيات الاثنين؟ ارسل اشاره بتردد واحد. هسه انا ممكن ما ارسل اشاره بتردد واحد، راح ارسل اشارتين بترددين. شوف هنا أنا عندي بالصوره، شوف الترانسميتر عندي بجهازين هذني، هذا البرج، هذا نسميها الاندور يونت. مكان ما كان عندي سابقا ترانسميتر واحد راح يصير عندي تو ترانسميترز، يعني مرسلتين، كل مرسله ترسل بتردد مختلف عن المرسله الثانيه، وبالتالي بما انه عندي مرسلتين لازم احتاج مستقبلات اثنين، ايضا كل واحده راح تستقبل تردد معين. هنا أنا عندي هوائي راح يرسل وهوائي راح يستلم، وهذا الهوائي يشتغل ايضا لازم بترددين، لان انا راح ارسل ترددين مختلفين. هسه صار واضح انه الفريكونسي دايفرسيتي مكان ما ارسل بتردد واحد سابقا اني راح ارسل بترددين. هذا ايش راح يسوي لي؟ انه من الديزادفانتجز مالته انه راح الكوست مالته راح تكون عاليه، لان انا راح احتاج تو ترانسميتر وتو ريسيفر، راح احتاج اسوي دبل. شوف هنا راح اسوي دبل اماونت اوف نيسيسري فريكونسي، راح احتاج دبل اماونت اوف اكويبمنت، تقريبا دبل، لان تو ترانسميتر وتو ريسيفر، وراح احتاج تو فريكونسي هماتي انا دبل فريكونسي. اما كان سابقا ما اني مشتري فريكونسي واحد من السي ام سي، يعني من الدوله مشتري فريكونسي واحد حتى ابث بها، هسه احتاج تو فريكونسيز ترددين حتى ابث نفس الاشاره. هو صحيح راح يسوي لي انه الاشاره اكثر ريلايبل، راح ينطيني ريلايبلتي، راح ينطيني يعني موثوقيه اكثر، لكن التكلفه راح تكون اعلى. حنعرف من نبث بترددين مختلفين لازم بين هذا التردد وهذا التردد شو يصير عندي؟ لازم يصير عندي separated guard band نسميه، اللي هو يعني شلون الحاجز، او خلينا نقول شلون نسميه بالعربي، اللي هو الجاب باند. يعني نخلي شلون نقول فجوه ما بين هذا التردد وهذا التردد حتى ما يتداخلن بيناتهم. هسه الفريكونسي دايفرسيتي انه راح نستخدم تو فريكونسيز حتى نبث نفس الاشاره، حتى نتاكد ان الاشاره توصل. الديزادفانتجز مالته انه شنو؟ انه راح احتاج اسوي دبل الاكويبمنت راح احتاج مكان ما احتاج وحده راح احتاج اثنين، وكذلك الفريكونسي مكان ما احتاج واحد راح احتاج اثنين. نجي للنوع الثاني اللي هو السبيس دايفرسيتي. من اسمه سبيس معناها مساحه، فراغ. سبيس دايفرسيتي شوف هسه مثل ما واضح بالصوره، بالترانسميتر انا راح ارسل اشاره واحده بتردد واحد، لكن بالريسيفر راح اخلي هوائيين تو انتنز بيناتهن مفصولات بيناتهن بمسافه. سيقول استاذ انا ارسل تردد واحد، ليش اخلي اني هوائيين؟ انا اقول لك ليش. احنا نعرف انه احد خصائص المايكروويف انه من يصطدم بفشي راح ينعكس، لذلك انا هذه الاشاره مالتي الداز انا احتمال راح تذكرون اخذنا قلنا الكي، احتمال الاشاره مالتي راح يصير بها بسبب الكي اللي هو الافكتيف اير راديوس على
الايرث راديوس الايرث راديوس الحقيقيه، ايش راح يصير عندي؟ راح احتمال تنزل او تصعد. فايش راح يصير عندي هنا؟ الدايفرسيتي اذا صار انعكاس بالاشاره من انصدمت فد مكان، او صار عندي بيها فد بسبب التاثيرات الجويه انحدرت للاسفل شويه او صارت للاعلى، ايش راح يصير عندي؟ راح يستلمها هو راح يستلمها الهواء الثاني. وحسب التجارب اللي انجزوها العلماء بهذا الموضوع، قالوا انه من نسوي السبيس دايفرسيتي راح المالتي باث معناها الباث اللي هو المسار الثاني مو المسار الاول اللي احنا مخلينه بالبدايه، راح ما يظهر بالهوائيات اثنيناتهم. يعني واحد من عندنا راح يستلم اللاين اوف سايت اللي هو المباشر، والثاني راح يستلم المالتي باث، فراح يقوي الاشاره مالتي. لذلك احتاج انا بالريسيفر اثنين ريسيفر، واحد لللاين اوف سايت وواحد للمالتي باث. واضح؟ زين هسه واحد يقول هسه الان شلون اخلي افصل ذني الهوائيين واحد عن واحد؟ عندنا فورمولا، عندنا علاقه تقول الاس equal to 3 lambda r over l. تقول شنو الاس؟ الاس اللي هي السيبريشن، يعني اللي هي المسافه ما بين الهواء الاول والهواء الثاني اللي نخليهن على البرج، يساوي 3 لامدا ار اوفر ال. 3 لامدا نعرف انه هو الطول الموجي، الار اللي احنا اخذناه سابقا اللي هو الافكتيف ايرث راديوس. الافكتيف ايرث راديوس يعني نصف قطر الكره الارضيه اللي مو الحقيقي، اللي راح يكون بسبب التاثيرات الجويه. ال اللي هو الباث لينث، ايش قد المسافه عندي ما بين البرج الاول والبرج الثاني. هسه راح ناخذ علاقه، راح ناخذ مثال حتى نطبق هذا هاي الفورمولا. هسه بصوره عامه السبيس دايفرسيتي شنو؟ انه انا اذا استفاد منين؟ استفاد من المساحه اللي عندي. مكان راح ارسل بهواء واحد واستلم بهوائيات 2 هوائي. الهواء الاول راح يستلم من اللاين اوف سايت، والهواء الثاني راح يستفاد منين؟ استفاد من الدايفرسيتي. المثال: find the antenna separated in a microwave link. find the antenna separation in a microwave link. جد الانتنة separation يعني الاس اللي هي المسافة. in a microwave link microwave the frequency used is 40 GHz. الطان التردد اللي هو 40 GHz. الباث length اللي هو ال L ايش قد؟ 10 كيلومتر. مسافة ما بين هذا البرج وهذا البرج ايش قد؟ 10 كيلومترات. والطان ايضا the effective earth radius، يعني تطبيق مباشر كانه. الeffective earth radius الار انطاني اياها 6000 كيلومتر، 6000 كيلومتر نصف قطر الكره الارضيه الافكتيف. العلاقه مالتي حتى to find s، حتى اجد الاس لازم شو اطبق؟ 3 لامدا ار اوفر ال. اللامدا الار منطيني اياها اللي هي شنو؟ الافكتيف ايرث راديوس اللي هي 6000 كيلومتر. ال منطيني اياها، ال ايضا منطيني اياها هو اللي هي ايش قد؟ الباث لينث اللي هي 10 كيلومتر منطيني اياها. ايش بقى عندي؟ بقى عندي اللامدا. اللامدا ما منطيني اياها بصوره مباشره، منطيني التردد. انا عندي علاقه C equal to لامدا F. من هاي العلاقه راح شو استفاد؟ راح استخرج ال F. السي سرعه الضوء عندي معروفه 3 في 10 أس 8. اللامدا انا اريد استخرجها حتى استفاد من عدد هاي العلاقه. الاف هو منطيني اياها 40 في جيجا هرتز اللي هي في 10 أس 9. نجي نطبق C equal to لامدا F. اذا اللامدا شو تساوي؟ C over F. اللامدا ايش راح تساوي؟ C اللي هي 3 في 10 أس 8 على الاف اللي هي 40 في 10 أس 9، راح تطلع عندي اللامدا 0.0075 متر. إذن الأس يساوي 3 في 0.0075 متر في 6000 كيلومتر على 20 اللي هي ال L. طلع عندي الأس 6.75. أوكي. ننتقل إلى نوع آخر من الدايفرسيتي اللي هو البولاريزيشن دايفرسيتي. البولاريزيشن دايفرسيتي شنو معنى كلمة بولاريزيشن؟ بولاريزيشن معناها استقطاب. شايفين بالستلايت اللي عندنا ال V وال H؟ شنو هاي معناها؟ هاي معناها الاستقطاب.
هل هو عمودي او هو افقي. هسه احنا بهذا الدايفرستي اتوقع شويه صار عندكم فكره انه اني اما ارسل الاشاره مالتي بصوره عموديه او ارسلها بصوره افقيه. يعني اما اخلي البولاريزيشن فيرتيكال او اخلي البولاريزيشن هوريزونتال، لان الظروف اللي راح يعني انا اقدر ارسل الاشاره نفسيتها مره ارسلها بصوره فيرتيكال على يعني كعمودي، ومره ارسلها كافقي، هي نفس الاشاره، لان الظروف الجويه اللي راح يعني اللي راح تاثر بالفيرتيكال ما راح تاثر بالهوريزونتال، واللي تاثر بالهوريزونتال ايضا ما راح تاثر بالفيرتيكال. لذلك هذا نوع من البولاريزيشن ايضا جدا يعني نستفاد من عنده. وممكن ايضا هسه ناخذ بعد شيء اسمه الهايبريد. هسه عرفنا ان البولاريزيشن اما تكون فيرتيكال او تكون هوريزونتال، ونستفاد من عندها مثل هسه ما عندك بالستلايت، من تجي للستلايت تلقى تردد تقدر تستفاد نفس التردد ترسل به اشارتين، مره ترسلها فيرتيكال مره ترسلها هوريزونتال. هذه البولاريزيشن. نجي للنوع الاخير اللي هو الهايبريد دايفرسيتي. هايبريد شنو معنى كلمه هايبريد؟ هايبريد معناها مدمج، يعني راح ادمج نوعين من الدايفرسيتي حتى استخرج نوع واحد. بالهايبريد دايفرسيتي راح استفاد من الستاندرد فريكوانسي دايفرسيتي. من الفريكوانسي دايفرسيتي اللي هو احنا شو استفادنا بالفريكوانسي دايفرسيتي؟ ارسلنا ترددين، الاشاره حملناها على ترددين، وادمجوا وياهم ادمجوا ويا السبيس دايفرسيتي، بحيث يصير عندي مرسلتين وهوائيات اثنين مفصولات بمسافه بالترانسميتر، وبالرسيفر عندي هوائيات اثنين مفصولات ايضا بمسافه ومستلمات اثنين. ايش سمينا هذا؟ سميناه الهايبريد دايفرسيتي، اللي هي سبيس دايفرسيتي وفريكوانسي دايفرسيتي. هسه عرفنا احنا الدايفرسيتي وعرفنا كل انواعها وشنو الفائده من عندها. زين هسه المايكروويف لينك بصوره عامه الافيلابيلتي مالته شنو معنى كلمه باث افيلابيلتي او ريلايبيلتي؟ باث افيلابيلتي معناها اللينك ما بين ذن الهوائيات الاثنين حتى ارسل المايكروويف بصوره عامه. ايش قد النسبه مالته؟ ايش قد النسبه انه هذا اللينك دائما يبقى شغال ما يوقع؟ اللي احنا ايش قد الموثوقيه؟ الريلابيلتي معناها الموثوقيه. ايش قد الموثوقيه مال هذا اللينك انه يبقى شغال؟ الموثوقيه مالته هي 0.99 99%. يعني اللينك موثوق دائما او 99% من الوقت اللينك شغال. واكو دراسات ايضا تقول انه 99.99 اللينك شغال. واضح؟ لذلك اذا واحد سألك قال لك شنو الان افيلابيلتي، مو الافيلابيلتي، يعني عكسها. اذا واحد قال لك شنو الان افيلابيلتي اوف electromagnetic wave link، يعني عدم وجود لينك الميكروويف. ايش قد؟ اذا هو 99% موجود، اذا ما موجود ايش قد؟ 1%. اذا 99.99 موجود، ايش قد ما موجود؟ 0.00001%. هسه صار واضح شنو؟ انه هو موجود بنسبه 99%، اذا ما موجود بنسبه 1%. هسه لينك الميكروويف راح نعرف شنو كلمه ايونايزد وشنو كلمه non ionized. ionized معناها مؤين. راح ناخذ يعني الالكترومagnetic سبكترم بصوره عامه، نعرف يا ترددات مؤينه ويا ترددات غير مؤينه. شوفوا هذه الصوره، هذه الصوره جدا مهمه، راح توضح لك يا تردد مؤين ويا تردد غير مؤين. نبدي من البدايه اللي هي جهه اليسار مثل ما مبين المؤشر. الترددات القليله اللي هي اللو فريكونسي الكترومagnetic فيلد، اللي هي تقريبا من العشرة المن تقريبا قبل 10 أس 4. هذه ايش فيها؟ شوف هذه non ionized radiation.
هذه غير مؤينة. الراديو ويف اللي هي احنا نستخدمها بمن بالموبايل مالتنا كانما بالتي في الراديو اللي هنا ايضا غير نون ايونايز. هسه واحد يقول شنو الايونايز شنو النون ايونايز. هسه خلينا نعرف معنى كلمة ايونايز معناها مؤين ونون ايونايز معناها غير مؤين. هسه نعرف بالضبط شنو ذني معناها. اجينا علما المايكروويف اللي هو احنا المحاضرات مالتنا كلها على هذه الترددات اللي هي من 300 من 300 ميج ل 300 جيج بيا مسافة واقعة بالنون ايونايزد راديشن. اذا الالكترومagnetic ويف ار نون ايونايزد ويف، هي موجات غير مؤينة. شوف حتى اللي بعدها اللي هو الانفراريد ايضا غير مؤين، اللي بعده اللي هو الفيزيبل لايت اللي هذا الضوء اللي احنا نشوفه ايضا غير مؤين. شوف اللي بعده اللي هو الالترا فايولت، الالترا فايولت اللي هي الموجات فوق البنفسجية. بداية الترددات للموجات غير البنفسجية هي غير مؤينة، لكن بعدها تبدي تصير مؤينة. شوف هسه بس البداية مالتها غير مؤينة لكن الباقي مؤين. اذا خلينا نقول من الالترا فايولت راديشن الى الترددات الاعلى ايش راح تكون هاي مؤينة. الاكس راي والجاما راي ذني اللي نستخدمهن بالسونار من تروح مفراس ما ادري شنو، ذني شوية ترددات عالية لازم واحد ما يتعرض لهن دائما لان هذه ايونايزد، هاي مؤينة راح تبدي تغير بالخلية. هسه خلينا نعرف، هسه احنا عرفنا يا ترددات مؤينة ويا ترددات غير مؤينة. كل الترددات القليلة حد للالترا فايولت لايت غير مؤينة، من بعد الالترا فايولت لايت فما فوق فهي مؤينة، يعني ترددات جدا عالية. اوكي، اذا المايكروويف موجات غير مؤينة. هسه نعرف شنو هي الموجات النون ايونايزد اللي من ضمنها المايكروويف، شنو خصائصها. النون ايونايزد هسه عرفنا احنا المايكروويف هي نون ايونايزد. النون ايونايزد راديشن ما راح اسوي لي انا عندي الخليه مالتي، انا جسمي هذا الجسم اتعرض الى اشاره. اذا الاشاره اللي يتعرض لها جسمي ما غيرت بالخليه، ما غيرت بسلوك الخليه بحيث ما خلت الخليه مالتي يتغير تركيبها الداخلي، هاي تعتبر نون ايونايزد. اللي هو احنا نقول شنو نون ايونايزد. شوف يقول لك الايونايزد دمج المولكيولز، يسوي لي تلف بالمولكيولز بالجزيئات. بينما النون ايونايزد اللي هي المايكروويف راح بس يزيد درجة الحرارة اذا كانت طبعا الطاقة مالته عالية، راح يزيد درجة حرارة الجسم. وبصورة عامة المايكروويف الطاقة مالته مو عالية، الا اذا اني ازود الطاقة مالته واظل اركز على فد نقطة معينة مثل بالاوفن، يلا بذاك الوقت تزداد درجة الحرارة. اوكي، فبالتالي انه النون ايونايز ما راح يغير لي بالتركيب الداخلي، وانما فقط ممكن بطاقة معينة ان يزيد درجة حرارة المادة، مثل ما سوى only proven انه يسوي لي درجة حرارة، يزيد درجة الحرارة النون ايونايزد. هسه نجي نعرف شنو هي الايونايزد. الايونايزد احنا نعرف ان الذرة من تتكون من البروتون والالكترون. الايونايزد راح يبدي يحاول الالكترون اللي بالغلاف الخارجي يحاول يزود الطاقة مالته بحيث شو يصير بيه، يغادر الخلية. بالتالي راح شو يسوي، راح يسوي تغيير بالخلية. من سوى تغيير بالخلية معناها سوى تغير كأنما بالدي ان اي، سوى دمج بالتالي بالخلية. احتمال يصير عندك تومر، احتمال يسوي امراض كانسر او لا سامح الله. فشنو اللي راح يصير عندنا؟ راح يصير انه الايونايز راح تبدي تغير بالخلية، تغير بالتركيب الداخلي للخلية، وبالتالي يسوي لي دمج، يسوي لي تلف بالخلايا. طبعا هاي ايش وقت حتى لو انت تعرضت للايونايزد، يعني تروح لابو السونار، انت تعرضت له مره اخذت السونار او رحت لابو مفراس مره واحده تعرضت له، راح يصير بيك شيء؟ لا، لازم تتعرض له بطاقه عاليه ولفترات. اوكي،
مثل الاكس راديشن والجاما راديشن. الجاما راديشن انت تروح له بالسونار هو جاما راديشن. الاكس راي اللي هي سونار، فلازم يتعرض بطاقة عالية. حتى الايونايز لازم تكون بطاقة عالية، هاي ليفل انرجي. بينما الطاقة اللي موجودة بالمايكروويف والار اف اللي يستخدمون الموبايلات فهي تقريبا الطاقة مالتها قليلة وما راح تأثر، بالرغم من انه بعض شركات الاتصالات ما تستخدم الترددات المرخصة وتبث بترددات اعلى، وهذا بس لكن شو نسوي؟ ما بليت حيله. فبصورة عامة الار اف والالكترومagnetic الطاقة مالتهم قليلة وما راح يأثر، بالاضافة لانه شنو؟ نون ايونايزد مو ايونايزد. effect of electromagnetic waves in a human body. هسه نشوف شنو electromagnetic waves تأثر على الهيومن بودي، على اجسامنا. راح نبدي من التردد القليل الى ان نصعد للترددات العاليه. شوف كل تردد شنو تاثيره. شوف هذا الرسم لو تجي وياي هنا، شوف بالتردد القليل اللي هو هذا الاي ال اف اللي هو التردد القليل elementary low frequency، ايش ينطيني هذا شوف ما عندي اي شيء، ما حتى حراره للجسم ما يزيد درجه حرارته، كل شيء ما ياثر. نصعد بالترددات 10 اس 4 10 اس 6، ايش راح يسوي لي هنا؟ اللي تقريبا وصلنا للمايكروويف راح يزيد لي درجه الحراره، يعني متعرض لفترات طويله وبطاقه عاليه راح يزيد درجه حراره الجسم مالتك، وبالتالي ممكن يسوي خلل بالجسم. التليفون مالتك انت متخليه على اذنك لفترات طويله، ايش راح تحس؟ راح تحس انه اذنك تبدي تحتر. ليش؟ لان عندك هذا المايكروويف سيجنال وخليته قريب على الاذن ولفترات طويله، راح يبدي يزيد درجه حراره اذنك، يزيد درجه حراره راسك، وبالتالي شو يصير عندك؟ راح يسوي مشاكل. لذلك يفضل انه من تخابر تستخدم الهيدفون افضل ما تخلي التليفون قريب. حتى شنو؟ حتى تبعد الالكترومagnetic ويفز عن البرين، عن الدماغ. فبالتالي انه من تزداد التردد، زاد التردد وصلنا تقريبا للمايكروويف، ايش راح يسوي عندي هنا؟ راح يبدي فقط زياده بدرجه الحراره. من ازدادت صارت ال 10 اس 14، ايش صار عندي انا هنا؟ صار عندي فوتو كيميكال افكت، راح يبدي ياثر على الكيميائيه، الكيمياء مال الخليه مالتي. من زاد فوق العشرة اس 16 10 اس 18 تقريبا سوالي شنو؟ سوالي دي ان اي دمج، اللي هو اكثر شيء ممكن ياثر، انه يصير تغير عندي بالدي ان اي الخاص بالخليه مالتي. واضح؟ فكل ما كان التردد اقل كل ما كان التاثير اقل، كل ما كان التردد اعلى كل ما كان التاثير اعلى. هسه واحد يقول ليش؟ سؤال جيد. التردد القليل ايش صار بي؟ طول الموجي مالته عالي، فبالتالي اني اللي راح يصدم جسمي اتخيل انه ذبذبات تصطدم والذبذبات بعيده، ما راح تخترق جسمي. من يزداد التردد قل الطول الموجي، معناها صارت الذبذبه مال الاشاره مالتي صارت كبيره، صارت يعني تتذبذب هواي، يعني تضاغط صار بيها. فكل ما زاد التردد كل ما قل الطول الموجي، كل ما قلت الذبذبه. تقل بحيث توصل الى مليمتر، مايكرومتر. شوف هنا هذه، شوف هنا كان 10 اس 6 الويف لينث، صار 10 اس 4، صار 10 اس 2 اللي هي 100، صار 1 الطول الموجي، صار 10 اس 2. شوف صغر الطول الموجي، يعني من يصغر الطول الموجي معناها تقدر تخترق جسمي هاي الموجه. شوف هنا صارت 10 اس سالب 4 اللي هي تقريبا 1 بال 10000. شوف هاي بعد تخترق الجلد مالتي هنا، يعني تسوي لي حراره بالجلد لكن ما تخترق للداخل، ما توصل لي للخليه. شوف صارت 10 اس سالب 6، 10 اس سالب 8، 10 اس سالب 10، وصل 10 اس سالب 10 او 10 اس سالب 8، هاي قامت تخترق الخليه. احتمال توصل لجدار الخليه، بعدين وراها توصل للنواه مال الخليه وتغير لي بالدي ان اي اذا زاد التردد. كل ما يزداد التردد كل ما يقل الطول الموجي، كل ما تقدر تخترق جسم الخليه الموجه.
واذا اخترقت الجسم مالتي وصلت للنواه مال الخليه مالتي، بهاي الحاله راح تغير لي بالدي ان اي وصارت مشاكل عندنا. شلون نقيس المايكروويف اكسبوجر؟ يعني من اتعرض اني المايكروويف، العلماء قالوا اني ايش قد لي قابليه اتعرض واني ما يصير بي شيء. وشنو هي هاي القابليه مالتي؟ يعني اكو شيء العلماء سموه السار، اللي هو السبيسيفيك ابسوربشن ريت، ايش قد جسمي يمتص طاقه وما يتاثر. شوف السار is the energy which is absorbed in a unit of mass، يعني جسمي ايش قد راح يمتص، الكتله مال الجسم مالتي ايش قد راح تمتص طاقه حتى اقول انه هاي الطاقه صارت ضاره علي، مضره بجسمي. شوف النسبه الطبيعيه للناس اللي تشتغل بهذا المجال، اللي تشتغل بالالكترومغناطيك، مثل هذا الشخص ابو السونار اللي دائما ويا الاشعه يتعامل، النسبه الطبيعيه، لان هذا ما اخذ احتياطاته، ودائما تلقيه مثلا من ياخذ لك اشعه تلقيه يوقف بمكان ثاني ويخليك يطرق عليك باب الغرفه. شنو معناها؟ معناها ماخذ اجراءاته ولابس فد بدله معينه. هذا شو مسوي؟ هذا 0.4 واط بير كيلوغرام، كل كيلوغرام 0.4 واط. بينما احنا الناس الاعتياديين اللي هو هذا اللي هذا مو هذا ليش خلوا نسبته عاليه؟ لان ما يتعرض كل اليوم، فترات معينه. بينما احنا الناس العاديين اللي دائما عايشين ويا الالكترومغناطيك ويف اللي هو موجود بالجو بسبب ابراج الاتصالات، لازم يصير 0.08. هذه هي النسبه الطبيعيه. احنا ايش قد النسبه عندنا بالعراق؟ ما ادري. الباور دنسيتي اللي هي الكثافه مال الطاقه، الكثافه مال الطاقه اذا صارت عاليه راح تسبب لي مشكله، انه انا هذه عاليه عندي النسبه مالتها، فراح جسمي يمتص اكثر، بالتالي راح اتعرض اكثر. اوكي، لذلك يقول لك الهاي باور مايكروويف، المايكروويف نفس الاشاره مال المايكروويف، اذا صارت الباور مالتها عاليه، الطاقه مالتها عاليه، راح تبدي تاثر، راح تبدي تاثر على الانسان. اوكي، فهذه ان شاء الله المحاضره مالتنا مال اليوم اخذنا بها، بدينا عرفنا شنو الخصائص مالت المايكروويف، عرفنا شنو اللاين اوف سايت، الدايفرسيتي، بعدين عرفنا شنو الاشاره بصوره عامه، اذا شنو المؤينه، شنو الاشاره الغير مؤينه، وعرفنا شنو الفرق بين المؤينه والغير مؤينه وشنو اللي يسوي، وعرفنا الخصائص مالتهم وشنو السار وش قد النسب الطبيعيه مالته. شكرا جزيلا.